دلوقتي هنشوف مع بعض وصفات التخسيس اللي دكتور احمد ابو النصر مجهزها لنا. معانا شاي للتخسيس هنعرف دلوقتي مكوناته، وهيكون الخلطه الثانيه هتكون كريم موضعي للسمنه وترهلات ما بعد الولاده والستريتش ماركس اللي هي علامات تمدد الجسم. نبدا بايه يا دكتور؟ بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه زي ما احنا قلنا، هو الهدف بتاع الحلقه اللي احنا في البيت بتاعنا نقدر بكل بساطه نحضر من الحاجات البسيطه الموجوده عندنا في كل مطبخ، نحضر مستحضرات هوم ميد، صناعه يدويه او صناعه منزليه، لان احنا نستخدمها مثلا في علاج الامراض المختلفه بدون ان شاء الله الحاجه اللي احنا نصرف حاجه. هنعمل حاجات بسيطه جدا مش هتكون مكلفه على الاطلاق. تمام. هنبتدي اول حاجه بان احنا نشرح ازاي اللي احنا هنعمل الكريم الموضعي للسمنه، الكريم الموضعي للسمنه الموضعيه. تمام. وده مكوناته بسيطه خالص ان شاء الله هنشرحها مع بعضنا كالتالي. اتفضل. رقم 1، هناخد كوب من زيت الزيتون، كوب واحد من زيت الزيتون مع كوب من الماء، كوبايه ميه وكوبايه زيت زيتون، كوبايه ميه وكوبايه زيت زيتون، مع شمع نحل 30 جرام من شمع النحل. هو شمع النحل انت لما بتيجي تشتريه بيكون عامل بالمنظر ده، بيكون عباره عن مكعب كبير او لوح كبير من الشمع. احنا بنقطعه عشان نوزنه، وبعد ما نوزنه نشوف اللي هو 30 جرام. بعد ما نتاكد اللي هو 30 جرام معانا في الميزان مهم يا دكتور في طبعا جدا جدا. لان يعني نحاول ما نزودش او نقلل. لو اقل من 30 جرام الكريم مش هيقوم اصلا، لو اكتر من 30 جرام هيبقى الكريم مكلكع، هيبقى فيه كلاكيع. احنا عاوزين نعمل الكريم ما يكونش في مشاكل وما يكونش مكلكع او في اي مشكله ان شاء الله. اتفضل. طيب رقم 1، حضرتك هنشغل البوتاجاز بتاعنا. اتفضل. رقم 1 هنشغل البوتاجاز عندنا في البيت، وهنجيب هنجيب عباره عن طاسه كبيره. الطاسه دي هنحط فيها ميه. ليه هنحط فيها ميه؟ عشان عاوزين نعمل حمام ميه. ليه احنا بنعمل حمام ميه؟ لان المكونات دي انا ما ينفعش ان انا اعرضها للحراره المباشره، لازم تكون عباره عن حمام ميه. هنحط قطعه من الزجاج البايركس اللي هو ما بيتاثرش ضد الحراره، ما بيتاثرش بالحراره. ظبطنا درجة الحرارة بتاعتنا في العين دي. قطعة هنقول احنا بنعمل هذا الكلام برضو ليه؟ الزيت يا دكتور بالضرورة في الوصفة دي انه يكون زيت زيتون ولا ممكن لا، أي ممكن زيت نستخدم اي زيت، مفيش مشاكل خالص. اي زيت عندنا متاح، مفيش مشكلة خالص. حتى يعني هقول لحضرتك على حاجة، لو ابسط شيء زيت التموين مفيش ادنى مشكلة خالص. تمام. الكوبايه بتاعت زيت الزيتون هنحطها في البوله بتاعتنا في حمام الماء، ونسيبها اللي هي تسخن بقى. تسخن. وبعد ما تسخن هنحط فيها شمعة النحل بتاعتنا. احنا ما ينفعش ان احنا نحط فيها شمعة النحل دلوقتي على طول قبل ما تسخن، لان لو حطينا فيها شمعة النحل حضرتك دلوقتي هتحصل مشكلة. هتبقى درجة الحرارة اللازمة عشان خاطر الزيت يسخن هتبقى صعبة جدا، هياخد وقت طويل جدا في اللي هو يسخن. لكن لو سخنا الزيت لوحده واخد درجة حرارته وبعدين بعد كده حطينا فيها الشمع واخد درجة حرارته، ان شاء الله باذن الله تكون العملية سريعة جدا. تمام. هنا دي حلة بسيطة هنحط فيها كوب من ميه، كوب وربع من الماء. هنقول لي كوب وربع برضو عشان انا محتاج في النهايه كوبايه بس. بعد الغلي هيتبخر منها شويه، هيتبقى شويه اللي هي هتبقى عباره عن الكوبايه اللي احنا محتاجينها. تمام. وفي الميه هنحط معلقه متوسطه، لا هي كبيره ولا صغيره، معلقه متوسطه من مطحون الشطه، معلقه متوسطه من مطحون الشطه. هو انا اللي كل اللي عملته بكل بساطه اللي احنا هنستخلص الماده الفعاله بتاعه الشطه في الميه. وهنا الزيت هنستخدمه اللي هو مع الخلاصه بتاعتنا اللي هي بتاعه الميه دي، في اللي احنا نحطهم مع بعض، ففي النهايه يعمل لنا الكريم بتاع الشطه الموضعي للتخسيس الموضوع ان شاء الله باذن الله تعالى. يبقى نقول كمان المقادير بتاعتنا يا دكتور. احنا معانا كوبايه من الزيت، زيت زيتون او اي زيت تاني موجود في البيت. انا بفضل زيت الزيتون معانا دلوقتي موجوده على الشاشه على البشره، لان زيت الزيتون على البشره حضرتك لطيف جدا. ولازم بس اللي احنا ناكد اللي احنا لازم نستخدم حمام ميه، وحمام الميه سهل جدا اللي احنا نعمله. ما نحطش الزيت على النار بشكل مباشر. لا ما ينفعش، لان لو حطينا الزيت على النار بشكل مباشر حضرتك ممكن يتحرق او يتكون مكونات سامه. احنا عاوزين ان احنا نعمل الوصفات بتاعتنا
بطريقه تكون سلسه وبسيطه ان شاء الله بدون اي مشاكل لاي حد. تمام. احنا طبعا في الدهان بتاع الكريم ده واحنا بندهنه يستحسن ان انا بلبس جوانتي. ليه يا دكتور؟ حضرتك لو الشطه نخلت بين الاظافر بتاع السيده او الرجل اللي هو بيدهن الكريم هتعمل له التهاب بين اظافره. اضف الى ذلك لو هو استخدمها وما غسلش ايده كويس او حط ايده في عينه مثلا، ده حط ايده في عينه او في الاماكن الحساسه عنده ممكن تعمل له التهاب شديد جدا جدا جدا. فنخلي بالنا واحنا بندهن الكلام ده اللي احنا يا ريت اللي احنا نستخدم جوانتي واحنا بندهن الكريم ده. هو كريم ممتاز جدا وجميل ولكن ليه محظورات بسيطه لازم اللي احنا نلتزم بيها ان شاء الله. طب في حد ممكن يكون بيشوفني دلوقتي يا دكتور يعتقد في اعتقادات بتبقى عند الناس ممكن تكون خاطئه شويه، ان الشطه او المواد اللي بتبقى يعني حاده شويه ممكن تسبب التهابات مثلا للجلد لذوي البشره الحساسه. وجود زيت الزيتون حضرتك مع وجود شمع النحل هيمنعوا هذا الكلام. تمام. مع ان احنا استخدمنا زيت الزيتون وشمع النحل استخدام اخر هو استخدام عمل قاعدة الكريم. ولكن شمع النحل ليه فايدة أخرى كمان، هو ليه فوائد كتير جدا يعني. هو بيستخدم أعتقد للشعر كمان يا دكتور، وفي وصفات كتير إن شاء الله منه. في الحلقة بتاعة الشعر أو في الحلقات بتاعتنا عن الشعر هنبقى بإذن الله عز وجل هنعمل الوصفات بتاعتنا بالشمع بتاع النحل. الشمع ده حاجة مهمة جدا لأنه بيخلي الشعرة ما ينفعش اللي هي تتقصف، يبقى صعب جدا على التقصف. طبعا. طب احنا عندنا دلوقتي الميه وصلت للغليان يا دكتور. ايوه انا هحطها على جنب وهنرجع بس هنحطها على جنب الحراره بحيث اللي هي ما تفقدش حرارتها، لان انا محتاج واحنا بنخلط الكريم او بنخلط الميه المكونات مع الزيت محتاجين اللي هما الاثنين يكونوا قريبين جدا جدا من بعض في درجه الحراره، لان لو مش هم قريبين من بعض هيفصلوا. طب احنا المفروض نوصل الزيت لدرجه حراره الغليان مثلا درجه حراره الغليان وهيدوب فيه ان شاء الله باذن الله تعالى شمعتنا. شمع العسل. شمعه 30 جرام من شمع العسل. 30 جرام من شمع النحل. طبعا الوصفه دي فعاله يا دكتور. جدا جدا حضرتك جدا يا طب هل مثلا استخدامها بيكون مره في اليوم ولا مره في الاسبوع بنستخدمها ولا مرتين يوميا؟ لو استخدمناها مرتين يوميا بانتظام ان شاء الله نقدر ان احنا نحصل على النتائج المرجوه، مع طبعا عمل رياضه عشان اقدر ان انا اشد بيها العضلات بتاعتنا. لان طبعا هذه الوصفه مش هتشد لك العضلات بس احنا طبعا هنبقى نتكلم عن بعض النباتات الطبيه في الحلقات بتاعتنا لشد العضلات، او ازاي اللي احنا نقوي العضلات بالنباتات الطبيه، وهو اولهم على الاطلاق يا فندم هو استخدام الكالسيوم في الاكل كتير، لان الكالسيوم هو الطبيعي. الكالسيوم الطبيعي هو اللي بيقوي العضله. تمام. فبالتالي لو انا اخدت اكل يكون قليل الكالسيوم فالعضلات بتاعتها هتبقى ضعيفه جدا. حابين نتكلم عن الوصفه الثانيه قبل ما نبتدي بتحضيرها. احنا عندنا خلاصه نبات احنا معانا شاي اخضر طبيعي مع خلاصه نبات الجرسينيا، مظبوط؟ تمام. دي وصفه للتخسيس يا دكتور. دي وصفه للتخسيس. هنحتاج ده شاي تخسيس. بنستخدم قد ايه دكتور؟ اي شاي اخضر ولا في شاي معين مثلا؟ لا أفضل؟ احنا بنجيب شاي الاخضر العادي بتاعنا بس. زي ما حضرتك شايفه هي الميزه لو انت بتتعامل مع شركه كويسه للنباتات الطبيه هم بيحطوا المكونات بتاعت زي مثلا شركه هيربال هاوس بنحط المكونات في اكياس بتكون مسحوبه الهواء. الاكياس مسحوبه الهواء دي بيبقى فيها ميزه كبيره جدا اللي هي بتحافظ على النباتات الطبيه على نكهتها وفي نفس الوقت بتحافظ على النباتات الطبيه ما يحصلش فيها اي نمو للفطريات، وبتحافظ اكيد على الماده الفعاله على الزيوت الطياره وهكذا. ده الشاي الاخضر بتاعنا اهو. ده نبات اسمه جرسينيا، نبات الجرسينيا، خلاصه نبات الجرسينيا. بتكون موجوده في الستورز، الدراج ستورز بتاعت النباتات الطبيه. تمام. وكمان الشاي الاخضر الطبيعي بتاعنا. يعني المواد او الخامات بتاعتنا دي سهل جدا الحصول عليها. هي الميزه ان الشاي الاخضر بيقوم بعمليه حرق الدهون والجرسينيا بتدوب الدهون برضو بتاعت الجسم وبتمنع كمان تكوين الخلايا الدهنيه اللي هي تكبر. في بعض الناس يا دكتور بيقولوا او يعني في اعتقادات عند الناس ممكن تكون خاطئه ان الشاي الاخضر ممكن يسبب الانيميا، دي حقيقه؟ لا، الشاي الاخضر ما يسببش الانيميا الا اذا لا قدر الله استخدمتها بعد الاكلات. اصلا مريض انيميا يعني. الا استخدمتها بعد الاكلات اللي فيها نسبه عاليه
حضرتك من الحديد. يعني مثلا لو انت شربت الشاي الاخضر بعد مثلا سبانخ مثلا، لو شربت الشاي الاخضر مثلا بعد تمر، لو شربت الشاي الاخضر بعد كبده، لو كده لو انت عملت كده اي حاجه غنيه بالحديد هيتفاعلوا مع بعض طبعا في الجهاز الهضمي، هيكونوا كومبلكس، هيكونوا معقد. المعقد ده هيبقى صعب جدا على الحديد اللي هو يمتص. فبالتالي احنا بننصح الحديد، احنا عندنا في حاجتين، لا انت تستخدم الشاي او الشاي الاخضر او القهوه اللي هي النباتات اللي فيها تنين بعد الاكل مباشره، ولا انت تستخدم الاكلات اللي فيها كالسيوم مع الاكلات اللي فيها حديد. احنا زي ما شايفين يا دكتور شمع النحل ساح خلاص. ساح تماما. ساح تماما. احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ هننقله هو والخلاصه بتاعت الشطه بتاعتنا للخلاط بتاعنا ان شاء الله. هنخلطهم مع بعض في الخلاط يا دكتور؟ هيتخلطوا في الخلاط عشان ان شاء الله باذن الله تعالى يكونوا لنا الكريم بتاعنا المتميز. تمام. طبعا ما يفضلش ابدا ان اي ست بيت او اي بنوته تفتكس بقى من دماغها وتخترع وتقول احط حاجه تانية. يستحسن ان احنا نمشي على الوصفه، لان الوصفه دي بتبقى وصفه مجربه، ونخلي بالنا ان الحاجات دي بتكون سخنه جدا، واحنا بنتعامل معاها بهدوء شديد جدا وبحذر شديد جدا عشان ما يحصلناش اي مشكله. وزي ما قلت حضرتك ان الميزان مهم جدا في الوصفه دي، ودرجه الحراره كمان، ان احنا ما نحطش الشمع قبل الزيت ما يكون وصل لمرحله الغليان. بص حضرتك، احنا حطينا هنا الخلاصه بتاعه الشطه مع الزيت مع الشمع. تمام. اول ما هنبتدي نخلط بالخلاط الكريم حضرتك اهو ابتدى يتكون. هو حضرتك اللون ابتدى يتغير والكريم ابتدى يتكون. بدأ اللون اللي هو الابيض المميز للكريم. هنا الشمع مع الميه اللي هي الخلاصه بتاعت الشطه مع الزيت بتاع الزيتون، لما اتخلطوا مع بعض عملوا قاعده الكريم وعملوا لنا الكريم بتاعنا الجميل ده. بياخد تقريبا وقت قد ايه يا دكتور في الخلط؟ دقيقة واحدة مش أكتر من ذلك. مفيش مشكلة عندنا إن شاء الله. لسه حتى درجة الحرارة طبعا فيه موجودة، والدخان احنا شايفين الدخان. شوف حضرتك عاملين كمية من كريم الشطة تكفي عيلتين. كمية كبيرة جدا من الكريم بتاع الشطة. هو بعد ما يبرد هياخد ملمس الشكل الكريمي بتاعه. انت حضرتك ممكن تستخدميها مدام شاهيناز حضرتك بايديك على ايدك. اجرب. طبعا. فعلا ملمس كريمي. هو كريم هنا حضرتك عبارة عن كريم. هو في دقايق ان شاء الله لو تعرضت شوية لمروحة او حاجة هتلاقيه نشف في هذه العلبة. حتى ريحة الشطة يا دكتور ابتدت تروح، مش نفاذة زي الأول. لا طبعا. بس هي فعالة جدا وآمنة تماما، واحنا اتفقنا ان وجود زيت الزيتون وجود الشمع معانا هيخلي الكريم ده ما يكونش مؤذي للبشرة بتاعتنا بإذن الله. دلوقتي بقى يا دكتور نبدأ نعمل وصفة شاي التخسيس. ايوه. الوصفة دي زي ما احنا قلنا هتكون مكونة من الشاي الاخضر وخلاصة نبات الجرسينيا. قلنا الشاي الاخضر وظيفته اللي هو يحرق الدهون، وخلاصة نبات الجرسينيا بيعالج القولون، اللي هو يعالج القولون وفي نفس الوقت بيمنع تكوين الدهون كمان. احنا قلنا عشان خاطر تقدر ان انت توصل للبطن تكون مشدودة، في شروط من ضمنها موضوع التهاب القولون ده يخلي البطن الى حد كبير جدا منظرها مش طبيعي. استخدامك الجرسينيا هيحرق لك الدهون بتاعة البطن، وفي نفس الوقت كمان لو في التهاب في القولون هيروقك منه باذن الله تعالى تماما ان شاء الله. طيب الشاي الاخضر هو من النباتات الطبيه مفيش مشكله اللي هي ممكن تتغلى، ولكن انت لو غليته كتير مشكلته اللي هو بيعمل طعم قابض قوي جدا. فبالتالي انا هستنى احسن لما الميه تسخن، وهنجيب عندنا كوبايه هنحط فيها معلقه صغيره من الشاي الاخضر،
معلقه صغيره من الشاي الاخضر مع معلقه. طبعا هو يفضل استخدام خلاصه الشاي الاخضر، ولكن احنا عشان نقدر ان احنا نخلي الساده المشاهدين الحاجه عندهم متاحه، في بعض الاحيان ممكن ما يعرفش يجيب خلاصه الجرسينيا، ولكن الخلاصه بتاعه الجرسينيا ممتازه جدا. معلقه ونص من خلاصه الجرسينيا. طيب في حاجه مهمه جدا، انا لو الطعم بتاع التركيبه دي مش عاجبني، هل انا ممكن اللي انا اضيف حاجه، اعمل اي تغيير؟ طبعا احنا ممكن نعمل تغييرات كتير جدا. اولا ممكن بدل ما انا اغلي ميه عاديه احط في الميه ينسون، احط في الميه نعناع، احط في الميه قرفه. ما يقللش من فعاليه المشروب اطلاقا، بالعكس ده القرفه والنعناع بيساعدوا شويه برضه، بس هم ضعاف جدا. اما اليانسون فما انصحش باستخدامه كتير، لان اليانسون مشكلته اللي هو ممكن يعمل زياده في الوزن لو استخدم لفترات طويله جدا. لو استخدم دي معلومه جديده يا دكتور، ان اليانسون بيساعد على زياده الوزن. هو يا فندم اليانسون فيه ماده فعاله في الزيت بتاعه اسمها استراجول. الماده دي استروجينيك، فبالتالي المواد الاستروجينيه معروف اللي هي بتزود الوزن، لانها بتزود هرمون الاستروجين. زي ممكن واحده حضرتك تلاقيها بتاخد حبوب منع حمل وتلاقيها حصل لها زياده في الوزن نتيجه الايه؟ نتيجه استخدامها في الهرمونات، وان هي بتستخدم الحبوب دي. طيب طبعا عايزين ناكد يا دكتور ان المعايير والمقادير مهمه قوي في خلطاتنا. طبعا احنا خلاص الميه سخنت اهي. كوبايه طبعا احنا ممكن اللي احنا هل بنصفيه بقى يا دكتور؟ ممكن نصفيه، وممكن ان احنا زي ما انا قلت لحضرتك حتى ممكن نصفيه ونخليه في معتقدات ممكن حتى بالمعلقه بيتشال خطأ عن النباتات الطبيه. احنا نسيبه 5 دقائق بس اللي هو يستخلص الماده الفعاله. وفي معلومات خاطئه عن النباتات الطبيه احنا ممكن اللي احنا بنتكلم عنها، اللي انت ممكن بعد ما تصفي ممكن تسيبه يبرد خالص وتشربه وهو بارد، يعني مش شرط ان انت تشربه سخن. زي الكركديه مثلا. في بعض الناس ما بتحبش اللي هي تشرب النباتات الطبيه طعمها بيبقى سخن، ممكن يبقى طعمها مش كويس بالنسبه لك. والحاجه الثانيه انت ممكن حضرتك تحط عصير، ما فيش ادنى مشكله على النباتات الطبيه وانت بتشربها، ممكن تحط عليها عصير ما فيش ادنى مشكله، بس يكون عصير طبعا خالي من السكر عشان خاطر ما تبوظش الدايت بتاعنا اللي احنا عاملينه. لان طبعا انت مسموح لك بكميه صغيره من السكر ما فيش مشكله، مسموح لك لغايه 5 معالق من السكر ما فيش ادنى مشكله في اليوم. والوصفه دي يا دكتور برضو عايزين ناكد على استخدامها، هل ممكن تتشرب يوميا بشكل يومي او تتشرب قبل الاكل في ال3 وجبات؟ يستحسن ان احنا نشربها 3 مرات يوميا. تمام. بانتظام ان شاء الله. كده المشروب بتاعنا بقى صافي تقريبا اهو من تمام الشاي الاخضر. المشروب زائد الكريم بتاعنا هو ده نتاج وصفتين للتخسيس، نتاج حلقتنا النهارده. تمام. هذا المشروب الجميل اهو، مشروب الشاي الاخضر مع خلاصه نبات الجرسينيا، والوصفه اللي بتتكون من شمع عسل النحل. حضرتك بعد ما بدا يبرد حضرتك بدا الكريم قاعدته تتكون. هو فعلا ابتدى ياخد يا دكتور الشكل الكريمي والملمس الكريمي كمان. القاعده بتاعت الكريم اتكونت، وده صالح ان شاء الله للاستخدام لمده ان شاء الله 14 يوم مفيش ادنى مشكله. ويفضل حفظ الكريم بتاعنا في الثلاجه، لان لو حفظته في الثلاجه ان شاء الله باذن الله تعالى يقعد فتره اطول واطول واطول واطول. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبيه واسرار وفوائد النباتات الطبيه والجديد في عالم التغذيه العلاجيه لصحتك ولصحه عيالك. اشوفك على خير.